السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه. نبداو بصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ هذا البرد ما شاء الله عليه دخل هذا العام قاصح بزاف على وليداتنا وعلينا حتى حنايا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال الكحبه ديال البرد، يعني ديال كلشي، يعني تكون بحال الدواء عندكم في البيت ديالكم. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا الشريحه كيف ما تشوفوا، تقريبا عندي كيلو و200 غرام. وعندي هنا الثومه، يعني الثومه اللي غادي تكفانا لهاد الشريحه هادي. المهم ها نتوما كيف ما تشوفوا انا الشريحه مسحتها. المهم الا بغيتو تغسلوها كتفتحوها على هاد الشكل هذا، وتناخذوا الثومه وتنديروها في الوسط ديالها على هذا الشكل. ها انتم كيف ما كتشوفوا. ندير معكم واحده اخرى، ها انتم صافي. وكنبقاو مستمرين حتى غادي نكمل الكميه كامله ان شاء الله ونرجع معكم. واللي بغيت نقول لكم الثومه تكون ديك الثومه الحمراء، يعني بحال هذه. ها انتم هذه هي الثومه. واللي ما كيتوفرش على الحمراء يدير حتى البيضه، ماشي مشكل. هانتم المشاهدين، من بعد ما قاديت هذيك الثومه مع الشريحه، نوري لكم. هانتم كتشوفوا، يعني من بعد ما قاديناها، يعني عمرنا كاع الشريحه بالثومه كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. هانتم صافي. دابا درنا واحد البرمه اولا كاسرونه كيف ما تشوفوا على هذا الشكل هذا. درت كاسرونه ودرت فيها الماء. هانتم كتشوفوا الماء غليان. صافي دابا ان شاء الله غادي نستف الثومه على هذا الشكل هذا. هانتوما صدقوني هاد الوصفه هذه راه رائعه بزاف وراه زوينه للدراري. راه اش غنقول لكم، راه حنا الدراري ديناهم عند الطبيبه وعطاتهم الدواء، والدواء ما دار والو، حتى انتيبيوتيك راه ما دار حتى شي حاجه. ايوا مالين الدار عطاونا هاد الوصفه، قالك ديريها للوليدات، راه مزيانه للكحبه، مزيانه للصدر، مزيانه لكل شيء. قلنا نجربوها ونتقاسموها معكم. صافي من بعد ما استفتها في الكسكاس، صافي دابا درت ليها الغطاء ديالها وغادي نخليها ان شاء الله حتى طيب مزيان، يعني طيب مزيان كما قلت لكم ان شاء الله، ونرجع معكم باش نكملوا التتمه ديال الوصفه. تابعوني نخليكم ان شاء الله. انا رجعت معكم من بعد ما طات لينا الشريحه، يعني على هذا الشكل هذا. ان شاء الله غادي نقلب لكم الكاميرا باش غادي تشوفوا كيفاش يعني في الطياب ديالها. ها انتم يعني كتجي طايبه مزيان، كتجي ولا اروع. هاد الشريحه هذه يعني نعطيوها للوليدات نتناولوها يعني حتى حنايا. المهم راه كتجي طايبه. دابا ان شاء الله غنحطها هنايا باش غادي نقطعها واحد شويه وعاد باش غادي نطحنها ان شاء الله. صافي دابا غادي نحطها في القراده على هذا الشكل هذا كيف ما تشوفوها، راها طيبه. باش غادي نقطعها واحد شويه باش تسهل عليا ملي نطحنها. نجيب واحد هاد الجنوي بحال هكايا ونبداو نقطعوا فيها، يعني راها طايبه مزيان ولكن باقا سخونه. المهم غادي نقطعها ونرجع معكم. ها نتوما كيفاش كتشوفوا انا قطعتها على هذا الشكل هذا، يعني ضروري نقطع على هذا الشكل باش تعاونني شويه في ملي نديرها تطحن. يعني الخلاط يعني دغيا يطحنها ليا ملي غادي انا ندير ليها هاد الطريقه هذه كيف ما تشوفوا. صافي دابا ان شاء الله غادي ناخذ هاد الكاس هذا، هو فاش غادي نخلط. صافي تنحتاجو زيت العود ديال البلاد، هذه راه ديال البلاد ماشي ديال الطاليان، واللي ما متوفرش عنده يعني غادي يستعمل ديال الطاليان، هذا هو جهدي عليه، لان ديال المغرب هي اللي مزيانه يعني صحيه بزاف. صافي دابا غادي ندير واحد الكميه نص ديال هذه هنايا، وغادي نزيد عليها كميه ديال الزيت اللي ان شاء الله غادي تطحن ليا فيها مزيان. تابعوني دابا ان شاء الله.
يعني نديرو غير شويه، نديرو النص ديال هاد الكميه كما قلت لكم. المهم الكميه راه كتبقى على حساب كل واحد، يعني اللي بغى يدير بزاف اللي بغى يدير شويه. صافي دابا غادي نزيد ليها زيت الزيتون. كيف ما تتشوفوا دابا صافي، وغادي نطحن. صافي انا غادي نطحنها هنايا بهاد الطحان هذا، واللي بغى يديرها في الخلاط اللي عنده ديال الكاس يديرها كامله ويطحنها. المهم انا غنطحن هاد النص هذا ونرجع باش نطحن النص الاخر. ها نتوما تشوفوها كيفاش كتجي، ها نتوما كتجي كريميه بزاف، ها نتوما يعني رائعه بزاف. ها نتوما يعني 3 ديال المواد عندكم: الثومه والشريحه وزيت الزيتون. صافي هادو هما 3 ديال المواد. صافي ونطحنوهم على هذا الشكل هذا، نفوروهم ونطحنوهم بزيت الزيتون. ها نتوما كيفاش كتجي، يعني كتجي كريميه. ها نتوما شوفوا، يعني هذه راه دواء، هذا دواء من الانسان يديرو ويخلي عنده في الدار. صافي ما يخطاش، يبقى ديما يصاوبوا في وقت ما سال ليه يصاوبوا. صافي دابا غادي نديرها في قرعه ان شاء الله، ونرجع باش غادي نطحن لهاد الاخرى هذه ونرجع معكم. هانتوما من بعد ما طحنت الكميه اللي كانت عندي كامله ودرتها في القراعي على هذا الشكل هذا، والقراعي اللي متوفرين عندكم في البيت ماشي تمشيو تشريوهم، يعني انا اللي متوفر عندي في البيت هو اللي درت معكم. صافي ودرتها في القراعي وزدت ليها زيت الزيتون من الفوق باش ما يدخلهاش الهواء. صافي دابا غادي نسد عليها ان شاء الله. باقيين شويه سخان، غنخليهم حتى يبردوا ونديرهم في الثلاجه. هاد الكميه خليتها هنا حيت ولادي جايين يتغداو، والاستعمال ديالها يعني 3 المرات في النهار، يعني في الفطور والغداء والعشاء، ويتناولوها الصباح يعني نص ساعه عادي يفطروا، وفي الغداء وكذلك وفي العشاء، يعني يتناولوها الصباح نص ساعه عادي يفطروا، وفي الغداء وكذلك نفس الطريقه، وفي العشاء. والدراري الصغار يعني الوليدات اللي باقيين صغار يعني قد بنتي الصغيره، يعني يعطيوهم ملعقه صغيره قد هذه، والناس الكبار والوليدات الكبار يعني يعطيوهم معلقه كبيره. صافي هذا هو الاستعمال ديالها، وكتجي يعني صحيه بزاف، ما فيها مواد حافظه، ما فيها حتى حاجه، يعني راها فيها التين والزيتون، راكم نتوما عارفين هاد الصوره ديال القران. صافي دابا انا وصل الفيديو ديالي للنهايه ديالو، كنتمنىكم تجربوها وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم باش تعم عليهم الفائده، وتنشكركم بزاف. والى فيديو اخر، بسلام عليكم.